ما تخزرش فيا هكذا، لا صاحبي، لا. Hello hunters, we are back again with new. عاش من شافك صاحبي، عاش من شافك صاحبي. تبحرت النهاية وما باليش. اخا صاحبي، جماعة، شوفوا شغل لا تؤاخذني بالقرد حتى لا اؤاخذك بالرفضك، فاهم؟ ما باليش تدخل هذه في الوسط، but I'm back، finally I'm back. بتوحشتوني. انا درت في اليوتيوب، يوتيوب ميت صاحبي، ما كان حتى على بالي يوتيوب بلا بيا ماشي يوتيوب. صح، وليت باش نولي meilleur youtubeur في الجزائر. اسكت علينا ودي، اسكت علينا، ما تفرشناش، ما تبهدلناش. على بالي قاعد تسالوا ولا حبست. دوكا قول لي انت ولا حبست باش تعاود تولي، where is the fucking logic؟ ما la logique. دوك نفهمكم. شغل انايا كنت صراو لي امورات بزاف. premièrement كنت مريض والحمد لله. دوكا ما تسقسينيش كنت مريض. شغل لا لا، ما نمشي هذيك العفسه. deuxièmement تكسر لي تليفون، تكسر لي تليفون تسمى، باش نطلعو روحنا باش نبانو شابين، فاهم؟ تكسر لي تليفون تسمى لازم عليا نخدم باش نجيب تليفون. تسمى خدمت وجبت تليفون الحمد لله، تليفون جديد هذا لاكو تشوفوه فيه اوبو. المهم qualité جاب لي ربي شابه وستيكيت روحي شويه، كنت تعرفوا. و troisièmement pourquoi عاودت حبست؟ عاودت حبست، انت خرا انت، ايش حبيت تعاود تحبس صاحبي؟ راحت لي l'inspiration كاع. معنا دوك انا pour moi youtubeur ناجح لي ماشي ناجح، parce que انا ماشي ناجح. المهم pour moi le youtubeur اللي يستاهل شغل اسم تاع créateur de contenu هو اللي يخدم contenu شباب، وكي يطلع يطلع بال contenu تاعو شباب. انا ماذا بيا دوكا ديت repos، ça va شهر وشويه هكذا جاب لي ربي، باش كي نولي نخدم لكم contenu شباب. وعندي cadeau ليكم، cadeau شغل على بالي حيعجبكم، على بالي. قبل ال cadeau نكمل la vidéo حتى la fin. انا دراهم money business business، malgré ماش عندي money هاد la vidéo، mais bon، thank you for you guys، thank you thank you thank you. مجمع واحد كونتاكتاني، بعث لي message، سقسى عليا les commentaires تاع الفيديو هذيك. thank you so much so much so much. يا جماعه شوفوا دوكا نولو المفيد. ال surprise كاع تحوسوا على ال surprise، ما كانش اللي يحوس عليا، انا علبوها. surprise هي راح ندير حنسي ال possible تاعي باش كل يوم، يوم بيوم، شغل يوم بيوم، ماشي كل يوم، يوم بيوم. تما يوم يوم لا لا، يوم ايه، يوم لا لا، يوم ايه. حندير لكم يوم بيوم فيديو. تما خطرة ندير لكم، خطرة لا لا، خطرة ندير لكم، خطرة لا لا. واش رايكم؟ عطونا رايكم، ما تنساولناش. الله يستركم، الله يستركم. هاد الفيديو صغيرة نسحق لي like تاعكم. déjà هاد الفيديو رقم 106 la chaîne 106. المهم جماعه، هذه كانت la vidéo تاعنا. tout simplement مجايين بزاف les vidéos OP overpower شابين بزاف. راح نسقموا ال background هنايا مع الوقت نسقموها، mais bon قبل ما تروح الانستغرام تاعي تلقاه في ال description، go subscribe، فولوي انستغرام، فولوي ماشي سبسكرايبي. المهم go follow me، ابونينا كدا منا، ما ماشي subscribe، abonner. دوك انت بنادم ولا حياء لا حياء لمن تنادي. المهم انستغرام تاعي تلقاوه، نحط les posts تاعي، نحط جديد تاعي، go follow me في الانستغرام. هذا ما كان، ما تهوش خلقها. المهم جماعه، هيا peace، take care، ending، bye.